أعزائي المشاهدين، أسعد الله مساكم جميعا، وأهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج الأسبوعي شعراء من الشرقية. أعزائي، نرحب بشعرائنا المشاركين هذه الليلة، حياكم الله يا شعراء. الله يحييكم. الله يحييكم ابو محمد. الله يحييكم. الحمد لله بشرنا عنك. والله طيب خيرك. طيب انتم بخير والاخوه كلهم بخير. يا مرحبا. يا مرحبا. يا مرحبا. يا مرحبا. حالك خير؟ خير الحمد لله. يا مرحبا. كيف حالك؟ يلا بنحييك احوالكم. طيبين ان شاء الله. الحمد لله. الله يحييك ويقيك. حمدان انت على اليمين. ناخذ اخبارك علومك. والله اخبار وعلوم ما عندي. بتيب. لا شيء اخبار ولا شيء علوم. الحمد لله رب. الحمد لله. هذا وراحه البدو من صوبك. ما شيء. بتيب. ما شيء الا الخير. منا منك الشاح عيدك دوم ما تجلس. اي لكنا ما حصلنا شيء. ما شيء. دورنا مزخ يعني. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. سعيد. الله يحييك شاعر. العلوم يا شاعر. ما شيء علوم. ترى سيارات. ما شيء الا الخير طال عمرك. الحمد لله رب. وانت علوم. ما شيء. ما شيء اخبار. ما حصلنا شيء. شارق غرب. ما شيء مول. مرة. مرة. يلا الحمد لله. للامان الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وراشد. والله أبيات خفيفة على طاري العلوم يقول ما شيء أخبار. نعم. ولا شيء علوم. نعم. إلا فراق اللي هويته. هويته. اللي سرق من عيني النوم وقلبي غدا مفتاح بيته. بيته. إيه والله. إلا يسوي لنا متاهات. إلا. يقول ما يهزك ريحة يا راس الجبل لو تطيح الناس قدرك ما يطيح لا بعد مثلك. ولا مثلك قبل يا ضياء دنياي والكون الفسيح كل شيء منك غالي وينقبل ما يجي من المليح الا مليح. صحيح. ما يهزك ريح يا راس الجبل لو تطيح الناس قدرك ما يطيح لا بعد مثلك. ولا مثلك قبل يا ضياء دنياي والكون الفسيح كل شيء منك غالي وينقبل ما يجي من المليح الا مليح. ورد هذا الكون لهاف وذبل ينعشى ورد على خدك يسيح. يسيح. ورد هذا الكون لهاف وذبل ينعشى ورد على خدك يسيح. عينك اليمنى مرابي للنبل وعينك اليسرى يويح القلب. ويح. ويح. عينك اليسرى مرامي للنبل وعينك اليسرى يويح القلب. ويح. ويح. الغوى والحسن منك انهبل القمر والشمس والميدان. سيح. خدت زين الناس في زينك دبل حارة عيون الوصايب والمديح. الله الله. خدت زين الناس في زينك دبل دبل حارة عيون الوصايب والمديح. دقت الأشواق في قلبي طبل كل ما يسري من النسمة نفيح. الله الله. دقت الأشواق في قلبي طبل. طبل كل ما يسري من النسمة نفيح. دلني بالله ضاقت بي السبل لنت مسمحة ولاني في السميح. الله الله. دلني بالله ضاقت بي السبل لنت في السمحة ولاني في السميح. في السميح. تمطر عيوني على خدي وبل لا ذكرتك دون لا أدري. وصيح فوق هام الزين يا راس الجبل لو تطيح الناس قدرك ما يطيح لا بعد مثلك. ولا مثلك قبل يا ضياء دنياي والكون الفسيح. سلام عليكم ومن المشاهدين لهذا البرنامج. ما عليك زود. ما عليك زود. بيض الوجه الشاعر. بيض الله وجهك. قصيدة جميلة. ما عليك زود. من ذوقك. من ذوقك. ما عليك زود. يا مرحبا السلام. عبد الله. الله يعزك. سمعنا الشاعر وسمع المشاهدين. قصيدة إنسانية اجتماعية. تفضل الشاعر تفضل. تعبر عن ذاته. أقول كل ما بغيت أبعد عن الشعر وأنساه. وأنساه. كل ما بغيت أبعد عن الشعر وانساه جاني من النسيان مطلع قصيدة. الله. شوق يتل الفكر ويعيش جواه وشوق بجوه عشت قصة جديدة. جديدة. كل ما بغيت أبعد عن الشعر وانساه جاني من النسيان مطلع قصيدة. شوق يتل الفكر ويعيش جواه وشوق بجوه عشت قصة جديدة. تعبت تجامل واخنق الآه بالآه. تعبت أنا ألغي ضميري وعيده نصفي ضمى ونصفي فقد كل معناه وانا ما بين البين دمعه طريده. نصفي ضمى ونصفي فقد كل معناه وانا ما بين البين دمعه طريده. عمري من الدنيا قوارت علواه غرشت عطر تعطي وتفنى وحيده. تاجر فرح والحزن ملبوسه وما يتذكرك في العيد ينساه عيده. بعض البشر خذها هو المال والجاه وبعض البشر تقنع بعض البشر تقنع بلحظة سعيدة. دنيا مصالح واعتبارات وافواه ديمومة الطين وسواليف كيدة. كيدة. ديمومة الطين وسواليف كيدة. هذا
يماشي ذاك لعيون مخباه وغيره يخبي صرخته وهي تزيده واللي يبقى قلب يحسبه ويدراه ويدفع حياته وروح ويدفع حياته وروح خله بليده واللي تناسى من على الطيب رباه وقلبه قدم الغل قطعة حديده واللي يعيش ولا عرف وين مرساه واللي يموت وحلمه يموت بيده ناس إذا صورتهم كومة أشباح عالم من العالم قريبة بعيدة تاهل القلم والمحبرة تنتظر فاه وحال الخلايق مثل حال الجريدة ويلي ألا يا ويل من تاهة تخطاه والهم يقطع من بقايا وريدة مثلي رماه الوقت والطيب منفاه والحب عاداني وانا رهن قيده قلبي جريح ولا لقى عين تقراه حتى اقرب احبابه اتمنى يبيده تذبحك رمسه تخلك نقال ما باه وانت الذي بالروح ترخص لجيده زعلت ناس راضيت لرضاه بس النتيجه عكست ما نريده الله على الظالم وامري على الله ربي ولا املك بدونه مكيده سبحانه اللي كل من ضاقنا جاه الخالق العالم خفايا عبيده جعلي انا لرضاه من قبل لقياه ويغفر لي ذنوبي عقب هالقصيده امين الله امين ان شاء الله امين صح حسابك اللهم امين جميل جميله مع الزود ما قصرت ما قصرت عليكم جاسم حاضرين الله يا ابو حمد مسمين العشاء نشارك الجماعه هله اقول بين سود المشاعر واحتدام الخصام صام شوف تالي النفق باقي بصيص الغلا الله فوق جرح الاماني نبني ساس ومقام عل في يوم يضوي من جفانا وسلا ناس دايم نظرها وين حط الاقدام وناس دايم نظرها يتجه للعلا ناس دايم نظرها وين حط الاقدام وناس دايم نظرها يتجه للعلا ملبس الصبر وافي مثل ما لبس خام لبس يستر عيوب ولبس يظهر حلا ملبس الصبر وافي مثل ما لبس خام لبس يستر عيوب ولبس يظهر حلا والمشاعر تخالط في فضاها زحام درب خط التجافي عكس درب الولا فالوصالة أولوية ما عليها كلام والقطيعة تلاقي رفض كل الملا وانت يلي رميت في وسط قلبي سهام ما حسبت النتائج خيرها والبلاء الله وانت يلي رميت في وسط قلبي سهام ما حسبت النتائج خيرها والبلاء قلت لك في البداية المحبة وئام ان زرعت التصافي تقطف اللي تلا قلت لك في البداية المحبة وئام ان زرعت التصافي تقطف اللي تلا وانت لن ترفضت ولا توقع تمام بين هذه وهذه لا وصل لا جلا انتظر منك رد يزيح هذا العتام نمشي بخط واضح يا كذا يا فلا ولا انا لو سألت احساسي فيك هام ياك صافي جوابه لا عدم لا خلاص الله جميل سلام. جميل جميل شعر جميل عليكم زود يا جميل وبيض الوجه عليكم زود جميله وحلوه فيها صور عجيبه غريبه ما عليك زود يا شعر بيض الوجه تسلم وجهك ابيض سعيد الله حيك شعر هلا يا شعر هلا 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 باسكور ان شاء الله حاضرين نعم عليك زود شو يقول جزاكم الله خير يقول وقت مضى يا صاحبي وراح ما ظنتي يرجع وبيعود من خاطري والقلب يا صاح الله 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 ومن خاطري والقلب يا صاح بشل العيون والتغرود عند العرعية بالسمت ما طاح لا يطيح وعند العرعية بالسمت ما طاح ما بين هويوم لا زال موجود وين هويوم في كل الأبطاح والله
الله. أوين أوين في كل الأبطاح ترعى عشيب نابت وموجود ذاك الزمان اللي شفي أجراح ما أجراح يبري أجراح اي والله وذاك الزمان اللي يشفي أجراح الكل ذاير لنصحت لهود وقت مضى يا صاحب وراح ما ظنت يرجع وبيعود نرجع المعذره من ربع الاخوان جزاكم الله شعر ما عليك جزاكم الله يا ضروي صور يا ضروي تلفزيون ما شاء الله جزاكم الله ما شاء الله صح حسانك ها قول ما شاء الله يا ضروي يا ضروي الحلقات الجايه صحيح ان شاء الله الامور طيبه جزاكم اعزائي المشاهدين فاصل قصير أعزائي نتابع ما تبقى من البرنامج. لأن هياني بسمع دوري الحين حاضرين دورك تفضل يا شعر تفضل حاضرين ما عندك زود ما عندنا لك قاضي ترى عندنا جزء جزء مرة طول عمرك تفضل يا شعر أنا المحامي عدالة سعيد أقول أمشي مع العالم على طارف السوق السوق وسج وأضحك وأتغشمر وداري أداري الضيقة وأنا كذب مخنوق الله يعينك وتلبس الفرحة وأنا صدق عاري الله الصدر من عامين به جرح مفتوك الله والدمع سوى في خدودي ثواري الله تجبرني الذكرى اطالع على فوق لو ان مالي في سماها حباري الله اشوفها من باب عاشق ومعشوق ومعشوق وتشوفني من باب عابر وساري لكن يا ابو معتوق سلم على معتوق وقل له ترى عمك يزور استشاري قل له حداها الوقت والحال مسروق مسروق والعمر يمضي والليالي جواري قل له عقب ما كان صقار ويتوق أصبح بدكانه يعد المصاري صحيح. الناس تحسبني محنك بمنطوق وأنا على الفطرة يجيني قراري أكتب من الأشعار وأجر طاروق وأسري وأنا ليلي شابه نهاري معتوق يا معتوق ضايق ومخنوق ورشاش عيني في سم الهم ناري تأخذني الدهشة ويأخذني أبوك شوف كيف يا معتوق سلب انتصاري الله. أسرح معاها أحيان وأرد وأفوق وكفي على خدي روتها العباري الله البر ضايق في عيوني بلانوك والبحر قدامي وحظي يساري الله تسلم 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 بن هيا يا جميلة طول عمرك ما عليكم زود يا جميلة يا الله يا شاعر ما شاء الله عليك عليك زود الحبكات والله البحر ألهمنا يا مرحبا باللي تعنى وارتحل ارتحل يقول لك الجمري الله يرحمه يرحمه ان شاء الله يقول من ضمير يدار دولا بالمثل جبت ظبيا يا ملاما لا مثيل هو خشف له وسول عيب ولا وعل الودمان يفز من عقب المجيل مجيل هو شعاع الشمس لو بدر كمل الوضياء جندير ومسوي شعيل خزني التمحت من وراء ذاك القتل وابتهج قلبي وضيعت الدليل خزني بالعين عني ما يفل صابني في القلب وادعاني عطيل عطيل لله والله اني من صوابه في وجل انا شف وادي تعلج بالشليل ليت من شله وقفه وارتحل في خطات الجيب لما لم هي مر بيل اقرن وبالبطحة نزل والفلي والذيد مرن وقت ليل لا سباح حمده وجريان السهل في المدام أصبح وقيل به مجيل مجيل والعصر روح وسيرة معتزل يمشي يبراحة وفايق بالخليل عطويل حصون جنبت المثل قاصد بسيري على مطلع سيل سهيل جيت للمركز ولا عندي حمل غير مظنوني شراضة بيلمسيل شافه المامور وازم مختجيل قال روح بيع ساعة عمره طويل مر بز آخر على ذاك الرمل ما لكم عارض على هذا السبيل تستبتروا له بالحال اشتغل يوم طاح السيح سوى لك ويل اصحراء والعين قصدي والأمل دار ابو سلطان كسا بالجميل بل تجيب الكاس بدا علم ذل سالم الشاعر وهو نعم الزميل الله الله قام بالواجب ورحب واحتفل حطني في وسط غرس وفي
غتيل واستراح القلب من بعد الوشل في مكان لا حسود ولا عزيل نلت مطلوبي وكل شيء ينكمل والختم صلوا على طاهر السيف. اللهم صل وسلم على الله يرحم الشاعر الجمري والشاعر سالم الكاس. رد الكاس ببيات كذا يقول مرحبا باللي تعنى وارتحل فوق في الجيبات ابو حجمن طويل روحا من بر ديره بالعجل مرحبا بعد ما وابلن هميل شل مظنونه بنيه واحتفل سالم الجمري بمرضات الخليل خليل روحا العصر والسايق يدل والحمل في الجيب ابو طرف كحيل اقرن اقرن ايه عفر الوجنات تل القلب تل لدعاء الجمري بهو داع عطيل مر بين الحصون والسير ابتدل ما يصيح الجير في ده مستحيل مستحيل وصل المركز ووقف وامتثل ينتظر من الإشارة للرسيل شافه المامور من وراء ذهل واندعى حال شرى لون البتيل اي والله واصبحوا له بالمرور بلا سول من قد المامور لا تشكي عضيل دوس زاخر وعشق للدبل كامل الالات لا ما صاح ويل اي والله سلامتكم سلام الله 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 يرحم الشاعرين كلهم ما شاء الله ما شاء الله عندهم بالوصف وصف جميل نعم الجمري وصف الطريق كانك تخيله تشوفه المناطق اللي مر عليها وكذلك الشاعر سالم الكاس الله يرحمهم كلهم شعراء هاي كلهم نعم شعراء كبار بالحقيقه حقيقه من اجمل القصايد نعم اللي وصلتنا ومشكور نعم يا ابو حمد على اختيار الطيب هي لك ان عدمات ما كنت من القصايد ما قصرت عليك, عليك لا لا نعم ما تقصر ما قصرت محمد سمعنا شيء حاضرين حاضرين ولا عند ابو راشد كل واحد انت وياه انت من سمعنا من يلا من الديوان بنرجع على ابو راشد ان شاء الله ان شاء الله نبى من ديوانه اليوم عندنا شاعر وغني عن التعريف الله يرحمه أحمد بن عبد الرحمن أبو صنيدة شاعر اشتهر نعم من شعر متوفي تقريبا من 102 سنة ولكن له قصيدة اشتهرت بصوت المرحوم الشاعر علي برحمة الشامسي نعم هذه القصيدة شلها وعطاها لحن جميل ولا زالت تداول بصوته بس قصيده جميله بقى نعم قصيده يقول البارحه يوم ارتفاع الميازين نعم اذكرت من لونه تشعشع بالانوار بالانوار الين بان الصبح ما غضت العين العين كني على جمر المياهيل من نار من نار يا ونتي ونت ربوعا معطشين في موضع خالي بعيدا عن الدار عن الدار ونات مطبوعا وربعها مطعون وربعه مقفين واهل الطلايب لاحقين ولهم ثار في شف من لون في شف من لونه مثل شمس تبين عنثر سواد الليل وتوضح انهار احلمتهم واصبحت انا خالي يدين الطيف قربهم ثر الطيف غيار يا غيرة يا غارة الله كيف اضيع وانا ذهين وانا امساني في الهوى سنين وامرار شرع يغمر لي وشرع غيري مولمين خايرت والطيور اللي زاد سمار يا نفس كم من صحك باطن وتعصين واقول شيلي عن هواهم بمقدار خايف على كثر المحبه الذوبين ذوب الصفر اللي ذاب في كور صفار خايف على كثر المحبه الذوبين ذوب الصفر اللي ذاب في كورة صفار من هيرهم آنس على القلب يرحين وش حيلتي في من محله إلى صار يتلامع عن لهبين خديه برقين خشما وهامة يدعن القلب كسار سبحان من سواه من صفوة الطين للزين ليبه حايرة كله لبصار جبته برب جرته برب نزل حروفه ياسين عن حاسد يسعى له بشين غدار اذكر عهود سالفات ويامين وانا عليهن ما تغيرت صبار يا ليت لي في كل ينبن جناحين اوصل قداهم مده اسبوع زوار ناقل مرض من هيرهم فوق همين ما اقدر اقوم وارفع الصوت محتار صم الحجر لو نالها نحيت
بينين والطين لو يسمع مقالي والطير لو يسمع مقالي فلا طار إن كان هم لي بالتعذيب راضين فوضت أمري المن على العرش ستار وإن كان هم لي بالمخوات صافين أنا لهم أصفى من الماء عن أكدار مالي يمعين ولا من يقول مسكين هذا بلي بفراق خلانا أخيار عارف لذيذ النوم والقوت يا زين وارجو العفو من خالد الجنة ونار جنة ونار عزيل من يمشي وقلبها الجسيمين في شف من له في شف من ماله مثيل في الأمصار يا المطلع يودي قداهم سلامين مكتوب في سجل معرب بالأسطار وتحبري عن حال غالي المثامين اللي مذها بيسوى 30 قنطار حلو المحيا بو ثمار كمتين غض الصبا لي من ربى سدوده غزار قلبي مولع فيه هواه من سنين وطفيه لي هاجب من عظيم الأشعار تمت وصلى الله على مظهر الدين محمد الهادي معادي الكفار وسلمت قصيدة جميلة ما شاء الله أبو حمد لا عدنها كم مرة في البرنامج نعم صحيح عدنها في البرنامج نعم أحد نعم التراث وحمدان قصيدة طيبة أبو حمد حافظين قصيدة يردون معنا هذا شيء طيب صراحه سمعت بصوت قصيده جميله سلسه فلا بد ان التراث نحافظ عليه ما شاء الله عندنا رموز وحافظين القصائد لا سمعت بصوت الشاعر المرحوم علي برحم الشامسي شله نعم وعطاها لحن جميل جميل جدا ولا زال اللحن هذا يذاع في بعض الاذاعات وفي التلفزيون لو عندنا القصيدة تفهمها السلسة نعم نعم والشاعر المرحوم دائما قصائد متمكن نعم شاعر متمكن سلسة جدا شاعر متمكن نعم معطى صحيح وشعرنا ما عليها مزود كلهم لا الجميع نعم ولكن نعم كل ما نعي عند شاعر لابد انه ما نقدر نوفيه كل حقه ولكن نعطيه جزء من نبذة أو شيء نعم من سيرة نعم الشاعر شيء جميل بالعكس صحيح. يا محمد أنت تشكر على الشيء هذا والجهود في كل حلقة وكل أسبوع ما شاء الله وأنت جايب لنا نعم شاعر نعم بعضهم والله أنا ما يعني ما مروا علي فبالعكس صحيح حلو صحيح وهذا التراث لازم نحافظ عليه ولازم نعلم الجمهور والمشاهدين لازم يسمعون الأشياء هذه هذا التراث يعتبر كنز لنا صحيح لأن انا قلت لكم كل واحد عنده قصيده شايف ان قصيده قديمه الاشعار يعدها في البرنامج صدقت انا عدها هذا شيء واجب علينا كلنا صحيح شيء طيب نعم شيء طيب قصيده اوليين جميل نعم وبعدين ينقل صوره جميل نعم لان لو انقطع هذا انقطع عنا احنا ما بيوصل للجيل اللي عقبنا فلا بد ان احنا نقلنا صوره من الجيل هذا اكله جيلنا وكذلك نوصله للجيال القادمه نعم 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 جزاكم الله خير لا والله جهودكم الطيبه ما عليكم جهود ان شاء الله ما عليكم جهود ما عليكم مشكورين على ما يكتبون قصيد قصيد طيب اعزائي المشاهدين نشكركم على متابعتكم لهذا البرنامج الاسبوعي شعراء من الشرقيه اعزائي لكم مني ومن الشعراء ومن المخرج والمصورين بالشرقيه اطيب تحيه واسعد امنيه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته عليكم السلام